بص، انت ممكن تاخد دي تمام وتربط الرباط في البيت عادي. يعني ممكن تاخد الموديل ده تمام، هات يا انس بالراحه عادي، وتربطه ايه؟ تربطه في البيت. يعني مش شرط ايه؟ مش شرط اللي هيبيعه لك هو اللي يربط لك الرباط. لكن ده، تعالى يا انس، ده اوعى تاخده تمام اوعى تاخد الموديل ده تمام من غير ما اللي بيبيعه لك يربط لك رباطه. ليه؟ عشان انت مش هتعرف تربط الرباط. ايوه فعلا، لا بجد. تعالى يا انس، انت مش هتعرف تربط الرباط ده تمام، واتحدى اي حد هيشتري الموديل ده لوحده تمام ويربط الرباط لوحده. لازم اللي واقف هو اللي ايه؟ هو اللي هيربط لك الرباط. عشان انت لو خدت الموديل ده قسته من غير ما تربط الرباط وخدته ومشيت هتحتاس. تمام يا انس؟ تعالى، ده ايه ده؟ دول رباطين صح يا انس؟ رباطين، رباط هنا ورباط هنا تمام، وده نفس القصه. الموديل جامد جدا، مستورد بالسيريال نمبر تمام، حاجه محترمه قوي تمام، سعر كويس جدا. فين مكاننا؟ في اسكندريه، خرشة، شارع ورشه الحاج نبيل، سنتر مصطفى. السلام عليكم.